هاولكم وياكم نصنيص ابو الجعاميص. اجيت بالدراجه وخليتها هنا، شو هسه ماكو، بس متاكد اني خليته هنا. هسه وين الكاها شباب؟ هذاك شنو الضوء؟ يمكن ال light مال الدراجه. خل اشوف وجهكم. اي ولكم هاي الدراجه، بس منو جاي مشغل ال light؟ ولكم اني شورطني ودخلت هنا، شفت شلون يمشي بالدخرب. هسه وين اولي؟ وين اروح؟ ولكم حطوا قلب ومتابعة على مود ما اخاف. اي ولكم ركضت 50 كيلو وما طلعت من الغابه، يمكن ضيعته. هسه بس خاف يطلع الجني خرابه ويخليني محبوس بالغابه. اي هسه خلي اطبخ الاندومي واكله واكمل وياكم. شلون راح اطلع؟ ما ادري. قلب ومتابعة لان ما عندي بهارات. ها ولكم صار صبح، خلينا ندور طريق نرجع للبيت احسن لنا. خلي اروح اصيد شيء اول لان جوعان. اي ولكم والله سمج من الصبح، تفضلوا وياي. ولكم هذاك شنو؟ ولكم هذا مدري شنو جان جاي يراقبني واني اسبح من مساع. اني حاس اكو واحد يراقبني. اوكف ولك. اي ولكم هذاك يمكن جاي اشوف واحد من بعيد. يابو شباب، هذول جابوني هنا. اذا صعد هذا المقطع فوق 10K قلب انزل التكملة وحاول اشرد منهم، بس راح انتقم منهم مو بس اشرد.